سائل يسأل: هل يجوز أن أستمع إلى القرآن عند النوم من التلفزيون أو من الراديو أو الهاتف؟ فنقول: الاستماع إلى القرآن عند النوم فلا حرج في ذلك، ولكن الأفضل إذا قرأ الإنسان القرآن بنفسه، لحديث النبي صلى الله عليه وسلم عندما قال: لا تجعلوا بيوتكم كالمقابر فإن الشيطان ينفر من البيت الذي يتلى فيه سورة البقرة. فالاستماع لك أجر إن شاء الله، ولكن الأفضل أن تقرأ القرآن في البيت. لا تجعلوا بيوتكم كالمقابر فإن الشيطان ينفر من البيت الذي يتلى فيه سورة البقرة.